يا جماعة أنا ماني عارفة وين أحط راسي، يعني ما بعرف ادفن راسي أنا أشرف لي. تعرفوا ليش؟ لأنه والله العظيم أنا يعني التأخير بدمي. كيف يعني؟ رح خليني أحكي لكم. هلأ الساعة 8، تمام، وأنا هلأ طلعت من البيت وأنا راح أشوف شخص حتعرفوه أكيد، بس لما أوصل حتعرفوا مين. تمام، راح أشوفه على الساعة 8 وأنا هلأ طلعت وهو له 10 دقايق واصل، يعني أنا هلأ حكون مؤخرة عليه 40 دقيقة. ف وهي أول مرة عرفته، أول مرة بشوفه فيها. هو حدا مشهور على منصة كنتوا تحضروها على اليوتيوب، okay، واخذ جائزة. so ما بعرف مين ممكن تتفكروا، I don't know، بس انه هيك اعطيتكم تلميح. بس انه ايه، يعني انا هلا نطرته للاسف، للاسف والله اعتذرت منه كثير. يعني كمان ما توقعت. طيب نحن موعدنا 8، ليش تروح قبل؟ ليش؟ الله يصبرني، بس يلا okay. حتى لو راح وصل 8 انا كنت already كنت حكون مؤخرة. ف yeah المهم هلا ان شاء الله ما اخذ رادارات ومخالفات، لانه بدي احاول اروح باسرع وقت. من بعدك يحرم تسريحات الشعر. oh là là، حبيت الغزل الرايق الجميل. اكثر من حدا بعت لي، بس عن جد thank you. شوفوا كيف شعري ضاين. شفتوا السبراي اللي بحطه؟ سبراي كتير قوي وبنفس الوقت ريحته مش مزعجة. فعن جد اذا بدكم تستخدموه هيك فيكم ترجعوا لورا تعملوا screenshot تاخذوه مشان لما بدكم تعملوا شعركم. اكيد انتم بتستغربوا انه نحن كيف هيك بيبقى الشعر، اكيد ما حيبقى هيك، بدنا سبراي يعني هيك نعمل شي نص ساعة، عرفتوا؟ Yes thank you. فيني افهم ليش ما حدا حزر؟ صعب حدا يحزر. صعبة؟ ما عم يتنفسوا الآن. ما توقعوا صح؟ صعب شوي. ممكن. But the rain guys، كنت بالشغل انا، ما يعني بعد تفكروا الاشياء هلا غريبة عجيبة تبعاتكم. السلام عليكم. هالانسانه كثير مهضومة، الله يخليكم اياها. يعني انسان مثل ما بتشوفوه على ال social media عن جد هو على الخاص. صحيح، ما قلت لي انا نفس الشكل على الواقع نفس الشيء، نفس الشيء، نفس الشيء والله. الله يحميها والله يخليكم، ونحن we love you يعني. اسمع، في سؤال بجوز ما بعرف اذا في ناس تعرف، شو عملت بجائزة اسمي نصيب؟ راحت للجامعة والله. راحت للجامعة. I paid for my yes. Wow. اكيد. Wow. طيب كيف، شو رأيك بدبي بشكل عام؟ دبي حلوة بناسها guys، هذا واحد. Okay. كثير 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 حبيت، وانا صراحة انت حتبقى هون خلاص؟ ان شاء الله. ان شاء الله. Okay. Okay، موفق. Thank you, thank you, bye bye. شوفوا عم نختار مقطع للتيك توك نعمله مع بعض. السنة دي هاي كذبة. بس كذبة، هاي أكبر كذبة بالعالم. أنا ما راح بطل نكدية، مستحيل. أنا جوي. والله؟ إيه. أنا برواق. مش مشكلة. Okay. نعمل هاي؟ لا، شو رأيكم guys؟ شو ما بعرف. طويل كثير. معلش. Okay. عادي، أنا ما عندي رواق أنا. Okay. ساعتها ترند لهلا؟ معلمي لك نحن بنعمل الترند. Okay يلا. نحن اصل الترند اصلا. Okay، حبيت حبيت. Okay، حبيت. Okay، يلا let's go. يخرب بيتي. نروق. الله ده واسطة. سمعينا سمعينا. اخذكم جزدورة. الو الو الو. اي اي حبها. يلا انا بريك بريك. وين رايحين مريانا؟ لوين اخذتينا مريانا؟ رايحين نشرب coffee باحلى مكان في دبي. يلا مشي. وين احلى المكان؟ ما بدي اقول لكم، يعني ما بدي اقول للمتابعين. بس ليش هيك اللي عندي انا منه صافي؟ دقيقة شوي، شو صاير؟ ايه هلا زبط شوي. صافي تصافي. قلت لها بغير لبسها. ايش معنى انت طلعتي عادي قدام؟ دائما الصغير بيقعد قدام، صح؟ صح. ايه ايه. احتراما للكبير. احترام للكبير. حجره ورقة مقص. حجره ورقة مقص. ايه حجره. يلا يلا حجره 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 حجره. تليفونك. حجره تعي. يا الله شوفها. تعال نلعب حجر ورقة يلا. بمزح يا قلبي. معلش خلينا نلعب حجر ورقة يلا. يلا. هي عتفز حيوانة. يلا حجرة ورقة مقص. الحمد لله اللي خلصني الله من هالزل. عن جد هيك ما عاد بقى انا اكون مجلولة. ايوه دايقة ليه؟ تخيلي الصورة، حطي لي ناري ناري. لا يا حبيبي بدي احط موقع قبل ما احط ناري ناري. حطي لي ناري ناري بسرعة ما بسرعة. تقولي هي تبعيت. بدي رقص، ما بحب الرقص. انا ما بحب ارماني الرقص. فستان ارماني. ما بحب الرقص مريانا، ما بحب الرقص. ما بتحبي ترقصي كل هاد؟ ليش ما بتحبي ترقصي؟ جينا على نايك، حبيت هذا ال shoes كتير حلو. جايين بس نشوف صراحة، ما راح نشتري شيء، بس قلت بورجيكم يعني معي شو منزلين. في هاد تمام، وفي هاد، شوفوا هاد كتير حلو، وفي shoes رياضة يعني مثل هيك، بس كتير عجبني هو هاد. شو تعرف في هاد قد حلو؟ لا خلص بقى كثير حلو. لا عن جد ما حلو؟ كثير حلو. ما انا قلت ما بدي اشتري يعني، بس انه عم ورجيهم انه قديش حلو. صراحة حلو. في شحاطة هاي اللي عليها نقط بظن sold out. والله؟ ايه بظن ما انا موجودة يعني، لازم نروح يمكن على حلو هذا الجزدان على فكرة انه نازل على النادي وهيك، انه لازم نصير ننزل على النادي. ورجيني هاد الكحلة. ايه الكحلة احلى. بظن الكحلة مع ثيابي هلا. فكرة عندهم كثير لبس حلوين. تاني تاني شوي. حبيته. وهذا حلو حبيته؟ كثير، هذا حلو. اسمعوا تعالوا نشوف، تعالوا نشوف، تعالوا نشوف هاد كيف حيطلع. ولا لا مع ثيابي بجننوا. شو كثير cute. ياي. كثير حلوين. يعني بحس بس هاي هاي لا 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 حبيت. شو لا في احلى، في احلى. لا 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 لك شوفي احلى، لك شوفي الكياتي انه هيك فهمت بيكون عليكي، بس البابو. نلعب skate. اسمع، انا وصغيرة كنت العبها بس ماني كثير شاطرة صراحة. هلا حارجع لايام الطفولة بالضبط. هلا انا حاول احط هدول جوا. Wow. Okay هيك نلبس هاي ال helmet اهم شيء. اذا حسيت حالي بعرف العب منيح بشيلها. ان شاء الله it will be not last time. خلينا نشوف. شو شو هو؟ ايه okay هيك. هاي بلشنا. شوفوا جوجو شو لابسه. ورجيني جوجو. هيدا زهر زهر. ايه بس هاد صغيرة لي سمول كثير. اي غيري. لا بيكبر. بيكبر؟ شو بيكبر؟ هذا شو قياسه؟ 36. هي 38. شو انا 6. Okay. هون مقبول بس لا انا Thank you. هذا بيكبر كمان هذا. انا بدي من هدول كمان. I want this as well. انت ما بدك؟ انت لازم لركبك جوزك. لانه انا زوقت. Everyone, you're a social worker? اه؟ Social media worker? Social media, yes. والله؟ والله. You have good follower. Can you hold this phone? Hold? Yeah, just hold this phone. After Okay. that, just stop like this. Only 2 minutes, 3 minutes like this. Stand. One, 1 2 1 2. اوه يعني علمنا حلو. Stamping like this. Just 2 3 minutes. Okay. Stamping One, is two. very important. If your Stamping is good, important? If your Why? stamping is good, then everything is easy for you. Like this, Backward huh? jump. Yeah, just tap, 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 tap. Okay هيدا تمرين لازم نضل عم نعمل هيك لمدة دقيقتين. حبيت شكلي. Where do you think? Huh? Where do you think? China. China? I'm joking. I'm joking. Where do you think really? You from Jordan, like Jordan? Syria. Syria? Okay. I'm from Pakistan. Huh? I'm from Pakistan. I'm number one. You're from Pakistan. Nice. ها شوفوا شو عم يعلمني، عم يعلم stamp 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 هون. Yes. People bend your knees like this. Bend my knees. V is get your speed. And V? Right? See, you're doing good. Okay. So if you fell down, I will catch you your hand. Okay okay. لازم هيك يكونوا رجلي هيك. ما شو بريا شو عم تعمل. After that one video I will make for you 4 5 videos. Okay. I'm very good video maker. Multi-talented human. I mean. Do some حركات. عمل حركات. الله wow bravo, nice, nice. If I want to do like this, how No, long? it's very How slow long? Because How long? 29 years. 29 Now, years. now 30. No. If I want to do this trick. After 20 classes. 20 classes. Oh, not too much. Many steps. This one also. Okay. Backward, jumping. Come from my side. From your side? Come here on this. Come here, come. Pink center. You will stand there. Pink center for yellow center for you. Okay. Turn from. Look at this. Turn from my side. شوفوا بدهم Straight, يعلمون straight. حركة هلا. Turn my side. Ah, sorry. Straight your skirt, handing like this. Bend your knees. Okay. Little jump. After that, then bend your knees. After that, again do like this. Again bend. زين، After بعدين that, bend انزلي. the knees. Take your والله balance. عملت حصان. Okay. Now, first close your leg. No, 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 no. I told you that. Okay. Do like this. Hand like this. Bend your knees. Together jump and turn from this pillar side. Okay. Together. لازم together يعني؟ يلا. No, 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 not now. Baba, first give me 2 minutes. After that you make video and I will. ما بدنا فيديو، خليه بس يتعلم. 1 2 3 go عشان نط. One. Okay, close your leg. Bend your knees. Jump. حبيبي هيك. I told you, if you do proper, okay. If you do proper like this, and then I will make you, I will say 1 2. ايوه يا حبيبي. Just stop, close your leg. Yeah. Hand position, like this. Body straight. Just bend your knees. Body straight. Okay, you have to use your hand technique with your move and jump and turn from that side. لا full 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 full. Your mobile side. Hand position. Just bend your knees. No need body bend. Okay. 1 2 3 jump. Properly like her. Turn from there. Like her. She's doing good. Okay, again. Hand position, right hand back side. Close your skirt. Bend your knees. Jump. Wow. You did very good. But before and after you have to close your skirt. يلا نمشي مع بعض. يلا نمشي مع بعض. انت تعلمت وانا لسه. يا جوجو هيك هيك دعسي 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 هيك هيك نط هيك دعسي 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 هيك لفوق لفوق لفوق، مو مشي لفوق هيك بتصيري تتعودي شوي شوي. هو قال لي هيك بس انا كنت عم بتكسر. إيه لا اعملي هيك تصيري تتعودي شوي شوي. هلا مشيها مشي. هو عم مشيها مشيها. هلا دفشيها دفش. نفسها مع الدعسة، يعني مع الدعسة بس تفشيها. مع الدعسة مشي. إيه، مشي شوي. فهمتي كيف؟ دعسة، يلا شيلي ايدي، رح شيل ايدي. دعسة دعسة دعسة، بعدين مع تفشي هيك، تفشي مع الدعسة. بس انت ما عم ترفعي ايدك مع الدعسة. بعدين بتصيري لحالك بدون ما ترفعي. لا برفع شوي. طيب بلا على الدعسة، شوفيني. يلا ورجيني. لا ما عم تدعسي صح. دعسي دعسي دعسي، ارفعي اجرك هيك لفوق، ليكي هيك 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 هيك، ما بصير شيء. ها.